السلام عليكم. اليوم راح نسوي وياكم فطورنا الأول يوم رمضان. نبدي نسوي لنا اليوم زلابية. ناخذ خاشوقة من نشا، خاشوقة نفس الخاشوقة ناخذ بيها طحين، هاي خمرة خاشوقة كاملة، خمرة خاشوقة مال أكل. نضيف الخمرة وشوية ملح، هنا عندنا زيت تقريبا استكان، نص استكانة زيت. هنا عندي مي دافي، قلاص مي دافي. نخبطهن. طبعا أنا ما خبطتها بالخاشوقة، لا خبطتها بهذا بالخلاط على مود ما يبقى بها تكتلات، أهم شي ما يبقى بها تكتلات. وغطيتها. هنا أنا ورا ساعة جيت هي خمرانة بهذا الشكل. ضفت عليه خاشوقة نشا وخاشوقة أيضا خاشوقة طحين، يعني نفس المقدار بنفس المقدار. وخبطنا. هنا حطيته بالخلاط على مود لا يبقى بيه تكتلات. صارت بهذا الشكل قوامها بدون وما خمرت همينة. نجي عاد هسه نجي هنا سوينا سمك الفطور، حطيت عليه ثوم، برشة ثوم وملح ولمندوزي شوية حامض. حطيناه بالفرن. هنا أنا بجدرية نجي ناخذ نسوي الشيرة مالت الزلابية، قلاصين شكر بنفس القلاصات، ناخذ مي، قلاصين مي، تقريبا قلاص خاشوقة شاي المندوزي وفانيليا، شوية فانيليا. وعلى النار. هنا سويت تمن أحمر ويا الشعرية. طبعا حطيت العجينة على أي بطل، تقدرين تزرفين أي بطل عندك. أنا زرفت البطل الدهن بهذا الشكل، صارت عندي زلابية. ورا ما قليتها طلع بهذا الشكل. وهاي عندنا السمك.